سيد قدرت؟ أوه نديم بيك، خير إن شاء الله. بالحقيقة أنا حبيت جيب لك الساعة يلي وصيت عليها بنفسي لحتى أسمع رأيك فيها. أوه عن جد حلوة كتير، يسلموا إيديك. بتمنى إنه هالساعة تكون بتليق بصهرنا. والله طالما جايب له هدية غالية هالقد معناها صهرك بيستاهل. على كل بالإذن أنا لازم روح، إذا لزمك أي شيء تاني رقم تليفوني معك. سيد نديم، كيف بتحب ندفع لك حقها؟ العفو منك، معقولة نحن نحكي بالمصاري؟ خلي هالساعة هدية مني لصهرك. شو هالحكي؟ بس هيك كأنك عم تعرض علي رشوة. الله يسامحك يا سيدي، حدا بيقدم ساعة رشوة؟ على كل أنا صار لازم أروح، إذا احتجت لأي شيء يا ريت تخبرني. إيه ماشي، عن جد بتشكرك كتير، تصبح على خير سيد نديم. يا ولاد، لإمتى رح تبقوا هيك؟ ممكن يمسكوكن بأي لحظة. انتوا لازم تروحوا على مكان بعيد، سافروا برات البلد وانت بتقدري تكملي دراستك هنيك. حتى لو برات البلد رح نضل عايشين بخوف انه حدا يلاقينا، وحتى لو ما منخاف. ما فيني اتقبل حياتي وانا هربانة. عقلي عم يقول لي روح وقف بوش الضابط قدرت وقل له كل شيء ويلي بيطلع بايده يعمله. اوعك عزيز، اصحك. صدقني اذا بتقله هالحكي ممكن يقتلك بدون ما يتردد. مساء الخير. مساء النور. عم دور على شخص عمره بال30 ومعه مرته، قال سيارته خربت هون. اتصلوا فيني لآخذهم بس ما لقيتهم، حدا شافهم يا ترى؟ لا والله يا أخي. في شي حدا منكم شافهم بهي المنطقة؟ والله يا ابني أنا طلع معي رجال ومرته بالشاحنة، بس ما بعرف إذا هن نفسهم. مرته صبية محجبة شي؟ إيه. إيه معناتها هدول هن. أنت لوين وصلتهم؟ شو صار؟ عرفت شي؟ ايه عرفت مكانهم والعنوان هون. ممتاز. عزيز، إذا أخي دري بالشي اللي براسك بتعرف منيح شو رح يعمل، مو هيك؟ كان لازم من البداية أعمل هيك. المشكلة.